هاي صبايا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ ان شاء الله بخير. تعالوا ندردش شوي، طمنونا عنكم، ان شاء الله كلياتكم بخير. والله اليوم روتين صباحي مسائي عصري ظهري مين كله. هاي عم نشرب قهوة اليومي وشوي القناة ما عم تمشي طاول يا صبايا، طاول طاول ما عم تمشي. بتمنى منكم انه تسرعوا لي اياها، تمشوا لي اياها، تشيروا لي اياها، تحطوا لي like، اصدقائكم يعني شيروا الصفحة. وانا شوي مع الايام بجيب لكم يعني وصفات كويسة، بعمل لكم اشياء منيحة، اكلات طيبة. انا كتير سريعة بالمطبخ، يعني كتير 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 سريعة. هاي شربنا القهوة اليوم. والله اليوم بدي اعمل لكم كعك عيد. كعك العيد هو حلبي، سوري حلبي كتير كتير طيب. هاي عندي 3 كاسات طحين، وهون في عندي تبلة جاهزة، بس أنا مع هيك حطيت تبلة جاهزة وحطيت ينسون وحطيت سمسم وحبة بركة وشمرة. يعني إذا معكم التبلة الجاهزة حطوا الشمرة وينسون وحبة بركة ورشة ملح، يعني البديل هيك أو هيك. بس بلادكم فيه، بس اللي بسويه على إيده. على فكرة كتير ناس سمنة تقيلة عليهم، حطوا زيت. هلا هاي بدي أسويها بالزيت الكعك العيد. عندي نص كاسة زيت نباتي، نص كاسة زيت حلو، يعني الطحين بده بس كاسة بس، وعجنة مزبوطة، يعني بدكم تعجنوه عجنة منيحة. هون حتى ينسون ومي دافية. صبايا الريح ريحة موصلة غير شكل. هون بقولكم انه لازم نعجنها ونتركها وكان 5 دقايق. هي هيرت ورق زبدة، لازم تهيروه قبل، والفرن لازم يكون مهير. وهذا الشكل انا بحب احطها هيك، كعك الحلبي هيك بيكون. طلعت هاي الكمية 3 كاسات طحين، وطلعت هاي الكمية التانية، شوفوها هي طلعت دمار عن جد طيب. انا بعملكم حركات بالراضي يغلي شاي وهيك مشان هيك تستلذوا. الكعكات كتير طيبات، ومثل ما دخلتهم مثل ما طلعتهم. وانتو حاولوا تحطوهم انه تحت، وقبل ما تطلعوهم بشوي هيك حطوهم فوق مشان يتحمروا. هذا هو الشاي، وكتير طيب الشاي طلع معه، وفنجاني ها كتير حلو، والصينية طلعت wow perfect. بنصحكم تسووا منه عن جد، يعني كتير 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 طيب. ايوه خلص بدي اخدكم مشوار معي. انا هون هلا رايحة هيك على البحر، هي هون منطقتي. طبيعة البرتغال عن جد ما بتنوصف، عد يعني لا تشبيه جنة على الأرض. كتير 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 حلوة، بحر وطبيعة وخضار، الجو بجنن، الشمس، الشارع عندهم نظافة ما بتنوصف. بالبرتغال نظافة يعني كتير كتير نظيفين كتير. شلون الجو عندكم انتو؟ ان شاء الله الجو حلو. شوفوا لي هالبحر، يعني لحالها بكفي. الجو هون كتير كتير حلو. طمنوني عنكم انتو، شو اخباركم؟ بضل اذكركم مشان تحطوا like، يعني بجوز نسيانين او مثلا ما عم تشتركوا، رجاء اشتركوا. يعني عن جد انزلكم كتير شغلات، جاي راس السنة، جاي عيد ميلاد ابني، شلون بدنا نهير. يعني رجعت على البيت وهون أكلة سريعة، العجة خيتو. ولادي كتير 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 بحبوا العجة. وأنا حطيت بقدونس، بتعرفوا انتو، بصل، 5 بيضات. ايه، وتقولوا لي بتحبوها بالبقدونس ولا بالبطاطا؟ في ناس كتير بتسوي بطاطا يعني. حطيت توم بودرة، حطيت فلفل، حطيت ملح. هي أكلة شباب. وهي تبعت الكيك، يعني أنا بحطها بس خميرة الكيك، في ناس ما بتحطها. وبابريكا. وكمان نخلطها كتير منيح ونبلش بالقلي. بده يكون الزيت حامي، يعني أول وجبة إجباري يعني تطلع هيك، بس إنه لازم يكون الزيت عن جد حامي. الشكل واو. مع الأيام بغيرلكم الطناجر الطوايات، بتشوفوا شغلات أحلى. أنا عندي هاي الطواية مختصة للقلي وللزيوت. يا هالأكلة بالذات شقد بتاكل زيت، بتاكل زيت لا ينوصف عن جد، بس بتشهي يعني على العالم. تفرج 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 الهجة، واو. أنا عملتها. شو طيبخون؟ قولوا شاركوني بشغلات انتو، ايش طبختوا اليوم؟ إذا وصلتوا لهالفيديو لآخره حطوا لي قلب أبيض. ما طولت وأنا عم بساوي العجة كلها، خلصتها وأنا خلصت الأكل. قليت شوية بنجان، سويت سلطة وهيك. هذا هو عشانا لليوم. هي ذكرتكم بعشاء، وانتو كتبوا لي شو انتو عاملين عشاء، واشتركوا بالقناة وحاولوا تشيروها مشان نكبر سوا. تمام؟ ايه، وصحة وهنا على قلبي أنا وقلب عيلتي وقلبكم كلياتكم، وبتمنى منكم مثل ما قلت لكم تشتركوا بالقناة. سلام، باي، بنرجع لكم فيديو.